ما أعظم الأعمال التي ينتفع بها الإنسان في قبره؟ أعظم الأعمال التي ينتفع الإنسان بها في قبره هي ما ذكره النبي عليه الصلاة والسلام في قوله: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. هذه هي أعظم الأعمال. الصدقة الجارية المقصود بها الوقف، أن يوقف الإنسان وقفا، يأتي مثلا لعقار ويوقفه ويجعل ريعه في وجوه البر مثلا، أو يبني مسجدا، فهذا أيضا يعتبر صدقة جارية. أوقف برادة ليشرب الناس منها، هذا أيضا يعتبر صدقة جارية. فالصدقة الجارية هي الوقف بجميع صوره وأنواعه. كذلك أيضا العلم الذي ينتفع به، سواء كان تأليفا أو كان دروسا أو كان تلاميذ وطلاب لهذا المعلم، فهذا علم ينتفع به الإنسان ويصل ثوابه له بعد مماته. أو ولد صالح يدعو له، كذلك الدعاء للميت خاصة من الولد الصالح يصل ثوابه له. فهذه الأعمال الثلاثة هي أعظم ما ينفع الإنسان بعد مماته. وينبغي لك أخي المسلم أن تحرص على أن يكون لك أعمال يصلك ثوابها بعد مماتك، تدر عليك حسنات بعد مماتك. فاحرص يا أخي المسلم على أن يكون لك آثار حسنة بعد مماتك، لأن الإنسان بعد مماته يكتب له أمران: ما قدم وعمل، وآثاره الحسنة، أو تكتب عليه آثاره السيئة، كما قال الله تعالى: إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا، يعني ما عملوا من أعمال صالحة وأعمال سيئة، وآثارهم أيضا. الآثار إن كانت حسنة تكتب للإنسان، وإن كانت سيئة تكتب عليه.